السلام عليكم بنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ هانين؟ كلشي بخير؟ يا ربي تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله نديرو كسيكسو مغربي على حقه وطريقه بالخضره، وجمعه مباركة علينا وعليكم ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله انا دابا درت هنا غندير كسكسو ان شاء الله باللحم ديال الغنمي. درت هنايا اللحم ديال الغنمي، طحنت عليه مطيشه، قطعت عليه البصله، قزبر ومعدنوس، سكينجبير، الخرقوم، الملح، تحميره، زويته بلديه، قزبر حبوب مطحون. ايوا انا نسيت شي حاجة كملوا من عندكم. هادشي اللي كندير انا في الكسكسو ان شاء الله، خليكم معايا. من بعد ما تقلى لي اللحم على الطريقة هذه كنزيد عليه الماء وكنخليه حتى تيغلى مزيان طلع البخار، وكندير الفوره. ندير الفوره الاولى غير على اللحم بوحدو، من بعد عاد كنرمي الخضرة في خيزو والليف وداكشي الاخر اللي كيشد شوية الطياب، والقرعه الخضيره والحمراء كنخليها اخر فورة. كندير ليها انا ثلاثة الفورات. الفوره الاولى تنديرها بلا خضرة غير اللحم، حيت الخضرة دغيا كطيب. من بعد كندير الفوره الثانية كنرمي خيزو واللفت وداك الكروب واي حاجة عندك بغيتي ديريها في الكسكسو. والفوره الثالثة ان شاء الله كنديرها كنرمي القرعة الحمراء والقرعه الخضراء. هانتوما معايا. من بعد ما تقلى ليا اللحم بللت عليه، خليته يغلي شوية. بلا وجدت انا الكسكسو. دابا الكسكسو درت فيه شوية الزيت وشوية الماء، وكنخليه بحال كيشرب شوية عاد كنديرو يفور. ونفس الطريقة في الثانية وفي الثالثة، كتحطيه ديري عليه مية ثاني، كترشيه تخليه يشرب هذاك المية، كتردي ثاني على ثلاثة المرات. دابا انا غادي ندير الفوره تفور الاولى. من بعد ما بللت دابا درت الماء، تندير البلول الكافي اللي كيفور ليا ثلاثة الفورات، ما كنبقاش كل مرة نزيد مية، كل مرة نزيد مية. صافي، ايوا هانتوما معايا ان شاء الله. دابا نخليها تغلي ان شاء الله وعاد ندير الفوره. من بعد ما درت الفوره الاولى دابا غادي نرمي ان شاء الله هاد الكريب هذا. انا كيعجبني في الكسكسو نديرو في الكسكسو. نرمي هذا ونرمي البطاطا، بناتي كيبغيو البطاطا، وغنرمي ان شاء الله اللفت الابيض، ونرمي خيزو. ومن بعد الفوره الاخرى ان شاء الله. دابا هاد خيزو واللفت وهاد الكريب هذا غادي ندير عليهم فورة، ومن بعد الفوره الاخرى غادي نرمي هاد القريعه الخضيره والقرعه الحمراء. خليكم معايا. من بعد ما درت الفوره الثانية دابا غادي نرمي ان شاء الله، بقات لي القريعه هذه الحمراء والخضراء غادي نرميها. لكم معايا. بالصحة والراحة. ها الكسكسو بسبع خضاري واللحم الغنمي. هانتوما صحتكم وراحتكم، وجمعة مباركة. واخا يجيكم الفيديو شوية معطل.